إلى عرفات سنمضي غدا، وشوق بقلب المحب بدا. فهذا مقام الدعاء الذي يجاب، فمدوا لربي اليدا. يباهي بكم ربكم فاسعدوا، وينزل يسمع كل الندى. فمنوا دموع الأسى توبة، وقولوا أتيناك يا ذا العلا. زائر الروضة لا تنسى تبليغ سلامي للنبي العربي القرشي. اتهامي وابكي عن قلبي بإنشاد وألحان. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.